شو هالتكتكة؟ شو هالحلاوة هاي؟ على القندرة العجرة. لا على القندرة. هي قندرتي موكزان إيطالي، اشتريتها بمناسبة مؤتمر القمة. بتعرف ليش؟ ليش بقى؟ لأنه هيك قمة بدها هيك قندرة حبيبي. مستقبل؟ والله تشوف لي هالشاروخ ينحضر بقمة؟ حضران في مؤتمرات قمة؟ هلا اخوي، حضران في 9 مؤتمرات وطالع بقرارات 5 نجوم. يعني هيك مقررات القمة طالعة خيمة لأنه طالعة من شاروخ خان. تعال أبو نضال. لا عم نستنى البطل الصيف لوقت ما يجي. عراسي يا صيف. اهلا اهلا. وين الشخص؟ هو بالعكس هو البطل. لا بالعكس الصيف بالعكس. الله كمان اليوم بمؤتمر القمة نسوان ما في؟ ما في ما في. حسبي الله ونعم الوكيل. اليوم يطولوا شقد ما بدكم بعمل مؤتمر، بتعرفوا ليش؟ ليش؟ جايب انا اليوم زوارتي معي. وانا بكيف لما بيجي محلي بالقمه جنب الصيف. لا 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 والله والله يا صيف انت رجال وقيمتك ذهب. ايه بس ما في حدا يقدرها. بس عبوله مرتفع الدولار. على شو لي علاقة بالدومار؟ شو لك علاقة؟ عم لك قيمتك ذهب، وقت مرتفع الدولار بنزل الذهب. الله نزلت قيمتك حقك فرنكين الله. ايه عادي. رجلك انا بدي فرنكين. عمك بحيوكم العمى، انه بس واحد ترككم لحالكم بتفلتوا؟ ايش في؟ لا انتبهنا لا انتبهنا انه جاي فرس النبي. يابا فراس النبي انتوا جماعة ما بتستحوا، لك هذا اجتماع يا نوام، والنظرية الثورية بتقول إذا اتفقتوا اتفقتوا، وإذا ما اتفقتوا ايابوا العنفي. إذا أستاذ شباب قيام قيام جلوس جلوس. اتفقتوا على جدول الأعمال شيخ سمير؟ لكن حياتنا بهالحارة ما اتفقنا على شيء، على جدول أعمال مؤتمر ما نتفق. معناتها يا تحكم قضيتي يا أما لا قضيتي. يلا شباب خلونا نبدأ الاجتماع من أوله. عفوا عم بقول خلونا نبدأ الاجتماع من أوله. نعم شيخ سيكي تشرف. عندي اقتراح. تفضل. أنا بقترح نبدأ الاجتماع من أول. شيخ ساكت أنا عم بقول نبدأ الاجتماع من أول. لا أنا عم بقول من أول، وسجل لي يا محضر الجلسة اكتب قال الشيخ ساكت يا ريت نبدأ الاجتماع من أوله مشان ما بكرة الجرايد يكتبوا دخل الشيخ ساكت على مؤتمر القمة وطلع ما حكى ولا كلمة. تكرم تكرم. نعم أبو نضال. عندي هي مطاحشة. نعم شرف تفضل. أقترح أن نبدأ هذا الاجتماع من أوله. وأنا بدوري بضم لك يا أبو نضال صوتي، أنا بضم لك صوتي. وأنا بضم لك بوطي. وأنا بيناتكم مثل الأخضر بالزبي. إيش رأيك أخوي أبو كروش؟ أنا دائق. نعم دائق. يعني ما معه قبضة، قبضة ما معه. عد عد عد، في حدا ناقص؟ عفوا عم نسأل في حدا ناقص؟ مبين لا تسأل الناقص فينا معروف منو؟ شيخ منور أنقص من هيك بني آدم. والله عيب عليكم، نحن نلعب تسووا انتوا ولاد حارة مثل اخوه عيب. عيب عليكم عيب، انت بالذات عيب عليك، عيب عليك تسكت له. معلش يا ابو عز، انا برضى فيك يا ابو عز وانت بتحكم بيناتنا، انا بني ادم ناقص. تفضل شرف. ايش مساوي فيني الناقص امبارح؟ ايش مسوي؟ طالع على سطوحي بالليل سرق لي ابرة الدش الاوروبي، الليلة كلها قضيتها على عربتات، ذبحني ابن الحرام ذبحني. لا الله يسامحك، هيك تخليه يسرق على عربتات، مو حرام؟ ايش تسوي؟ والله يا اخوي يا ابو نضال الباقيات كنت مقطوعة الحرمة مين هي؟ عد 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 اشوف. طب يا واسو، طب النامي على الارض، الله لا يوفقه. والله العظيم عيب عليكم. لك هو سؤال صغير سألناه، في حدا غايب؟ أبو الهول غايب. أبو الهول ما رضي يحضر الاجتماع. ليه؟ لأنه انشق عن الصف تبعنا وصار مع غربي وشالوه. انشق الرجال؟ اللهم عافينا، شلون شقيتوا لهذا الزلمة؟ يا لطيف يا ابو نضال، طالما انشق صار بده خياط. لعلوه كان مفتوح احسن. بس يا شباب، يا شباب، عم بقول لكم انشق عن الصف، عن الصف تبعنا وصار مع شالوم وغربي. ابو نضال الله يرضى عليك، وفهمني الشباب استوى غربي وشالوم بالحاره. يلا ان شاء الله بنقضي يومين عليك وحكي على الفاضي. خلينا بالقرارات فورا. مش هالحكي يا ابو نضال، عم بقول لك قوم يعني قوم خلص. شو قوم يعني قوم؟ مش عم بشتغل عندك انا؟ اخي ما عم تشتغل عندي. يا طيب لا اخي ما بعيط. يعني روح الاجتماع كله بطلته انا. ما تروح. طب خلينا نروح. مشوا مشوا. عود يا صيف يعني عود. ايش بك انت ماني يعني؟ عود لك عراسي يا صيف. اهلا اهلا. شفني بالله عن زكاتك. قعد قعد قعد. يا عيني عليك يا صيف. اهلا. ايه شرف حضرتك وفهمني الشباب استوى غربي وشالوه بالحاره. ابننا استاذ، ما عندك غير هالسؤال؟ حاولنا بهالسؤال من اول اجتماع لهلا. الكبير والصغير بالحاره بيعرفوا شو يساووا الشباب. وملاك هي اصغر واحد بالحاره، روح لعند عمه قل له شو يساووا الشباب بالحاره. يلا. وبطريقة كب زبالة وجيب خبز. عمو يا عمو. ولك عم السبب ان شاء الله عمو. قال امي. ليه؟ ولك انت خل امك بالاجتماع. لك لا لا، شرفت لنا جرة الغاز. لك انا غاز؟ غربي وشالوم. ايه. لك هي شغله بينك وبينه، انا اشتغلها. خلي خطور يفهموا. انا لا حدا يقرب صوبي. بس بترك لكم الاجتماع بروح ببدل له الغاز لعمه. ايوه. عد ولك الله لا يعطيكم العافية. لك هذا اجتماع هاد العمل ما حدا عرفان ليش ومشان ايش هالاجتماع. ابو عزو لا تغلط، لا تقول الله لا يعطيكم العافية ما حدا عرفان ليش ومشان ايش هالاجتماع. سالته الالوم ما عرفوا ليش هالاجتماع. سالتني شيء؟ لا. طب سالتني شو ما بعرف ولا ما بعرف؟ سالتني بعرف ولا ما بعرف؟ شرف شرف وفهمني الشباب ليش هالاجتماع. ليش ما في غير الاجتماع؟ سالوا لهم ليش عم لي؟ شيخ ساكت، اقعد خلص، اقعد اقعد. شوف انا راح بفهمكم. شوفوا شباب، نحن اليوم مجتمعين مشان نحط حد. نعم شيخ ساكت، ليش رفعت ايدك؟ انا اعترض. ولك على ايش بتعترض يا زلمة؟ انت عم تقول نحن اليوم مجتمعين مشان نحط حد. طبعا. حد ما تحطه حد ما باكل انا ابدا. مصاري ما بدفعها، مصاري ما بدفعها اذا تحطوا حد. خلص. انا اصلا مشاكل. شالوم وغربي اخذوا لنا الاراضي، حد يساوي لنا بواسير يذبحنا، ما لازم. طيب خلص خلص خلص، شيل الحد من جدول الاعمال كله. لك يا شباب يا شباب، عم نقول لكم نحن اليوم مجتمعين مشان نحط حد. لو يا استاذ. نعم. انا معلش حط لي حد. نعم. بس نعنع ومخلل ما بدي. بتصير يا ابو عزوز. نعم. زكاتك ابوي بلا بالحبار ساوي حكي. بلاش. لك شايفيني بياع سندويش انا؟ حط شوف. ايوه شيل الحد وخلص طلبك. طيب خلاص يا شباب، نحن اليوم مجتمعين مشان. نعم ابو نضال، ايش بدك؟ نعم. كترني كشطة. نعم. لك عيب عليك ابو نضال، اقعد شوف. اقعد. نعم. ابو نضال فهمنا. المهم يا شباب، نحن اليوم مجتمعين مشان نحط حل. إيه لا انا بفهمه، انا بفهمه. حل حل ايش يكون؟ يعني هذا قال له ايش اطيب من العسل؟ قال له حل ببلاش. ابو نضال هذا خل، انا بدي حل. ولك ايش بدك؟ لك بدي حل. لك طالع لي هي ما بتحل الحارة كلها. استغفر الله العظيم. ولك شيخ ساكت ليش جايبهم مع الاجتماع هدول؟ يابا الشيخ ساكت جاي عائلات. شيلن شيلن شيلن. لك حدا بيجي على اجتماع بجيب معه صور. تعمل اجيب لك يا شخصي. شيلن شيلن. ممنوعات هدول؟ طبعا شيلن. يلا. هذا بمنع نعمة الله. شيلن. لا ما يا ابو، لا ابو عزوز، لا ابو عزوز تفرج على خيمة رمضان. خلونا بالاجتماع شباب. مهم نحن اليوم مجتمعين مشان نحط حل لوضع الحارة. خصوصي انه شالوم اخذ بيت اخونا ابو نضال وكبه لبرا. لا تكبه ولك يا ابو نضال والله العظيم. لا بقى لا لا بقى جواد لحظة السيف يعطيك يعطيك يعطيك. اصبر معك. شو اصبر معي يعني؟ راحت سلة الحنفية. الله يبهدلك. هلا وراي تيجي على الاجتماع بتجيب معك ثياب بدل وجيب جلد احتياط، واذا ما عندك بدل بيعطوك بدل ضائع. ولك عراسي يا صيف. اهلا اهلا. خلاص استاذ، ما عاد حدا يقطعك ابدا، كمل. اللي بده يقطعك بدي اقوسه من هون ومن هون. مهم من بعد ما شالوم كبوا وقلعوا. لك لا تقول قلعوا. عيب عليك يا ابو، عيب عليك. براسك ايش بدك انت كمان؟ براسك هالمرة بدي اقوسك. اقعد لك. قويت. اقعد. ابو ايدك قويت. اقعد سكلتك امك. خلاص استاذ، ما عاد حدا يقطعك ابدا. ما عاد وين؟ بنلف وين بنلف؟ الله يخرب بيتك. مهم من بعد ما شالوم كبوا وقلعوا وشردوا الابرز. لا شردوا. امنتوا بالله على هيك اجتماع. شو يعني ابو المؤتمر العمى؟ خلوا الواحد يعرف يتفرج. شيخ ساكت شيل الصور قلت لك. انت ايش من هلا بقول لك عيب عليك، ليش عم تحكي؟ لك يا ابو نضال ايش بدك يعني اقول؟ اخي قول ايش بدك اقول، بس ما تصير لا تقول ايش بدك، ما تصير لا تقول، قول لا تقول. لك انت قول. اخي قول ايش بدك اقول، بس لا تقول. ولك انت قول يا ابو نضال، انت قول. قول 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 بلبن. نعم نعم. هات هات. المهم شباب، من بعد كل شيء صار مع ابو نضال. لا تقول ابو نضال. لا اله الا الله. يا ابو نضال ايش فيها؟ يعني ما هي مثبت؟ ثبت. لا سيدي، لما بكون بقول لك ابو نضال ما بيكون عم يتبعك. لا سيدي ما بصير يقولها، وانتبه لكلامك شو عم بتقولها. هلا وراي اذا بتقول ابو نضال بتقول حشات السامعين. ها بحكي معك بفهمك انا. لك عراسي يا طيب. لا مهم من بعد كل شيء صار مع ابو نضال. يا استاذ. يا نعم. شو صار مع ابو نضال؟ صرنا ساعتين عم نحكي لك انت. لك ابني انت منو فيقك؟ ايه لانك بدك تاخر؟ يلا عود ربع ساعة ونقلع على بيتك، يلا لعنا. عود لا عود قرب يا شيخ. معلم قلبت الطابة لعندكم؟ بس هذا اجتماع يا شباب، عود شو بده هو؟ نعم شيخ ساكت ايش بدك؟ أنا بقترح نبدأ الاجتماع من أول. بتصل باقتراحك لنفسك، الله يرضى عليك، خلص. المهم شباب، من بعد كل شيء صار مع اخونا ابو نضال، ومن بعد ما شالوم اخذ الغرفة الجنوبية من بيت اختنا ليالي، ومن نعم شيخ ساكت ليش رافع ايدك؟ أخطأت خطأ شرعي. أنا أخطأت خطأ شرعي؟ نعم. وين الخطأ؟ عم بتقول أختنا ليالي. طبعا. أختنا. طبعا. المرأة شرعا بتجوزني ولا ما بتجوزني؟ بتجوزك. أخي بركي بدي أتجوزها، ليش عم تحرم عليها؟ جوازها؟ لماذا تحرمون ما أحل الله؟ يا فاسق يا زنديق. يا فاسق يا زنديق. هذا خطأ شرعي. شرعي خطأ لهون. لهون. انت يا دول دخلت في التعليم. لا كان حالك تخي الله. يا شباب ايش بدكم يعني اقول؟ ما تقول اختها ولا تقول اختها. نعم اختك. قال اختك ولا اختك عمو. خلاص خلاص ابو نضال خلاص. هي اختها، هي مين مين؟ اختها. اقول لك خلاص ابو نضال. هي الاخت؟ لا ما الاخت. لو لها اخت كنا عفيناك، كان ما بتقول اختها. ها يعني ايش كنت اقول؟ اختنا اختها. ابو نضال طلع فيني لآخر مرة. ها أنا بحذرك. ها إيه شو هي الحزيرة؟ عرفتها؟ ايش هي؟ أختها. ها؟ لسه أختنا وأختها، لسه لسه من أولها، لسه أختنا وأختها. أختك. خلاص ما نضال. هي اختنا. هي اختنا. تفضل. خلاص يا شباب. ايه هي اختنا. طيب خلاص. يا خلاص. من بعد ما سألوه اخذ الغرفة الجنوبية من بيت اختي انا. نعم شيخ ساكت، ايش قلت لك؟ هذا خطأ شرعي ثاني. لك وين الخطأ الثاني؟ عم تقول اختك. نعم. رضعان انت وياسي. لك ايش دخل الرضاعة بالاجتماع؟ شوف يا اخي المسلم، شرعا وعلى المذاهب الاربعة. على الاربعة والله. اذا مالك رضعان انت وهي، او لا هي من امك، او لا هي من ابوك، شرعا يا اخي المسلم ما تجوز اختك ابدا. ما يجوز ابدا. لك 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 انت اقول لك انا لا يجوز. امك. لسه اول شيء لسه اختنا واختنا. هلا لسه اختك واختك. الاول لسه اختك واختك. من اول اجتماع، من اول الاجتماع، من اول الاجتماع لسه اختك واختك. اول شيء لسه اختك واختك. الله لسه اختك واختك. عيب، ما بصير الحكي، عيب. لسه اختك واختك. يا بي انا اختك على اخته. خلوه يكمل. لا تؤاخذنا سلاحف النينجا. تكرم عينك حشاة السامعين. لا هي اختنا ولا هي اختك. تفضل. طيب من بعد ما سألوه اخذ الغرفة الجنوبية من بيت ليالي حاف. نشفت على الخالق. حاف ما عفت جنبه شيء ابدا، ما تركت جنبه. على القليل اترك جنبه شوية شنجليش. ليش؟ لبنة، زيتون، لك راسي يا سيد. لك يا شباب عيب، لك هذا اجتماع قمة على مستوى حارة، عم تفهموا ولا لا؟ لا لا. بخلونا نتمم هالاجتماع على خير. الله يتمم بالخير شباب. الفاتحة بسم الله. الفاتحة عني التوفيق. ايه هذا مطرب ما علي التوفيق. لك يا شباب طلعوا فيني. ها نعم ابو عروس، ايش بدك؟ راح اشتريت يا بس لي عليك وعلى العادة ما ابشعك. اشاعاته بالله العظيم اشاعاته. بياكل ما بقول تفضلوا. يا استاذ. نعم شيخ سيكت، ايش بدك؟ استاذ والله العظيم هدول الثلاثة الاخرانيين عم بيضحكوا جد مو تمثيل. هلا جوا بفرجيهم انا. خلونا باجتماع شباب، خلونا باجتماع. نعم شيخ سيكت، ليش رافع ايدك؟ تفضل شوف، احكي شوف ايش بدك. أنا بقترح نبدأ الاجتماع من أول. لا سيدي ما راح نبدأ الاجتماع من أوله، من هون نتابعه لا شوف. لا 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 انت هون. لا انت ولا هو، لا تختلفوا ولا لا من أوله ولا من هون. مين لكان؟ من عند أختك. خلاص بقى، ترى والله العظيم يا شباب وصلت معي لهون. لوين وصلت معك؟ لهون. عطوس. لك يا شباب عيب، لك عيب عليكم عيب، انا لا أتصل معكم. المهم من بعد كل شيء صار مع اخونا ابو نضال، ومن بعد نعم ابو نضال ايش بدك انت كمان؟ والله يا شيخ انت ايش بدك؟ عم بحكي معه يوسف، عم بتفرج عليها شوف عيني الله وكيلك، هاي اخر حلقه طلعت. هجم لك عليه بالسيف. بالسيف ولا بالشتي؟ لا بالسيف، بالسيف، بالسيف الحديد. ما انتبهت، عدلي الحديد من اوله بقى. هجم لك عليه بالسيف وقال له خسئت يا شلو؟ خسئت يا عرفته عرفته، هذا مسلسل بواسل طلعوا برمضان. هو بس ما قال له خسئت يا لك ايش قال له؟ قال له خسئت يا قعقاع. لك لا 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 ما مزبوط، ما مزبوط، ما بتحكوا انت غير ممثل. لا ده منين جابوا لك؟ هذا بحكي عليه ممثل حلبي. جابوه من حلب؟ جابوه من حلب. لا كويس، حلبي بيحكي لغة عربية فصحى. ايش قال له؟ ايش قال له؟ جابوه يحكي فصحى وقال له خسئت يا لا. ابو قال لك جعجع المسلسل. طول المسلسل عم تعجب. بس هذاك الممثل قال له خسئت يا قعقاع. قال له قعقاع. ايه عرفته يا قعقاع، هذا طلع بمسلسل الكوارث. والله هذا مسلسل بقضوه كله على الشجر. هاي على الشجر؟ ايه كان هذاك الممثل متعربش على الشجرة. من فوق عم يقول له قاع قاع. ايه عم يقول لي والله تعبان، انزل انت. يا ايه بعدين طيروها، طيروه صاروا يعملوا له قاع قاع قاع. عرفته عرفته عرفته، كان في طيور وكانوا عم يصطادوا. ايوه اول شيء لهون يهوسوا، ما حسن يهوسوا؟ لا ما بحسن. ليش ما بحسن بهوسوا؟ خلوا هذا مش ما ابو رضا ليش تلقطع؟ شو حالك ولا؟ لك عيب عليكم عيب، لك هذا اجتماع هذا ما قصة معكم. نعم شيخ ساكت ايش بدك؟ لك ما بلا الا برفع لي ايده، لك انطوها الجهر واحكي بقى ايش بدك؟ لك ايش بتريد؟ لا ما اول تنبيه اول. لك ايش بدك احكي بقى، انطوها الجهر بقى. نعم احكي لشوف. لك ايش بدك؟ نحن اليوم مشان ايش مجتمعين؟ ولك نحن اليوم مجتمعين مشان كل واحد منكم يحدد لي موقفه. يا شباب عرفت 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 عرفت. قال بده كل واحد بيناتنا يحدد موقفه. انا موقفي عن ساحة المرجع. لا انت اخذت ساحة المرجع بالاجتماع. ابو عزو. نعم. مين نحدد موقف؟ مشان ايش نحدد مواقفنا؟ بس مشان الرأي العام. ايش هذا الرأي العام؟ لك يعني صحافة، اعلام، تلفزيون. ايه انا بفهمهم. ايه يعني البيام الختاني. نعم؟ البيام الختاني بدون ألم في 5 أيام بدون معالجة، ليس لنا علاقة بأي محل آخر ولو كان يحمل سوزوكي أو غيره. أبو عزو. نعم. يعني هلا نحن من مين أساسا نحدد مواقفنا؟ ولك من غربي وشالوم. كم كلمة؟ كلمة واحدة. شو قد معنا وقت؟ وقت 15 ثانية. بتجيبها بثانيتين تعطوه سيارة؟ لك عم نتسابق نحن؟ أنا أول واحد. شرب لشوف. أنا الشيخ ساكت أشجب مواقف. أنا أشجب. يلا شيخ منور. أنا الشيخ منور أشجب مواقف. لا ضيع أنت ما صرت تشجب، أنا شجبت، أنت ما بجوز تشجب. الشجوبة أنا جبتها، ليش عم تاخذ شجوبتي؟ بكرة الجرايد بكتبوا شيخ ساكت شجب، شيخ منور شجب، مين أخذ من مين ما بيعرفوا، برجع حسبوني أنا تنقلت من الناس. ما بصير حدا يتنقل من حدا يا شباب. اللي عم يتنقلوا كمشون عم يتنقلوا، عم بيضبطوهم وبيسقطوهم تشابه اوراق. شفت شلون؟ وانتوا اثنيناتكم ما ناقصين سقاطة أكثر من هيك. عرفي يا سيف. أهلا أهلا. لك ما بصير انت، ما بصير ما بصير، ما كلياتهم شجب شجب شجب. يا بس ما بصير كله شجب شجب شجب. لك لك ما عندك رزنامة؟ بس ما في شجب شجب لك. بيجوا ورا بعض، شجب شعبان رمضان. زين اخوي ساكت اجيب غيرها. انا الشيخ منور ارفض مواقف غرفة وصالون. سجل له الشيخ منور يرفض مواقف غرفة وصالون. يلا ابو قروش. دوري دوري. انا ابو قروش احتج على مواقف غرفة وصالون. سجل له اسمه لابو قروش ديروه على الحج. يلا دورك صيف. انا استنكر مواقف هذول الاربعة. شفت؟ استنكر الصيف الاربعة. يلا ابو نضال. انا صاحب القضية لكلمتين بدل واحدة، معلش. انا ابو نضال استنجي. نعم؟ مقطوع المي. مقطوع المي ولا انا استهجن، قصدي استهجن واضيف مواقف غربي. استهجن استهجن شوي، ليش الله استهجن؟ طلي جراس، طلي فيه أودين، زيتون وبندورة، صورة شقيق حلوة، وخيرتكم شوفك بكرة على المركزية. أرفع يا أبو عزو، يا ريت نرفع أعمال المؤتمر وأعزمكم كلياتنا على العشاء بعد النتائج العظيمة اللي أخذناها في مؤتمر القمة تبعنا. إيش بدك أحسن من هيك نتائج؟ أدنا، نعم، استهجنا، شجبنا، استنكرنا، رفضنا، واحتجينا. فليه يمين الله شالوم وجماعته من خوفهم هيك عم برجفوا من خلصنا. يا ريت نروح على العشاء. ايه لعل وعشاء. لسه في خطور؟ لا خطور هذا ما بده، جايبينه تكميلة عدد، هذا ما بيعرف. ناصر، كل اهل الحارة تتعبر عن رأيك. ولك يا الجدبة ما بيعرف يعبر. هلا بقول لك انا اخضر كل شيء اخضر عنده هذا. ابدا ابدا هذا ما بيعرف مشوب، اذا ما فك البرادي ما بيعرف يحكي. ناصر لا لا تاكل همي، فك الرسم كمان. بردايتي مكيفة. ايه يعني انتم فهم عايزين حالكم اثنيناتكم؟ ايه والله طلعنا اثنين. يا بسم الله حتى في وجهكم. بدكم شبه وخرزيزات. يعني هلا انت بتعرف عبي؟ ولك انا اللي بعرف عبي. روح فرق الدنيا عبي بعيد. عبي يعني فهمت اثنين محسبين حالهم، واحد سوالي ارحى عظمها بن حريق بن قريح، بعد رح نبدا الاجتماع من اوله. الثاني مسبحة سأختك واختك. دكتور اسمع حول الله. وجع قال الحياة ما بتستحي. سجل ابو عزو. شرف. سجل ابوي سجل. ايه سجلت؟ حكيت؟ لا لسه، يلا قوام سجل. شرف. انا راني سجلت. ولك احكي بالاول. انا اندد. يا عيني عليك يا خدور. إيه ها خدور يندد. ليش خدور؟ مين كشتا يندد؟ رحت على سوق ساروجة جبت ودي. سجل ابو عزو. شرف. انا انا خضور. خضور. وندد. وندد. اجراي بالمي. بس غربي مشانهم؟ اخي ما بدنا غربي وبنطرون. انت اخو كيفي؟ انا عم بندد من موقف الاحوال الصيف من ابو نضال. يا عوض. خلاص يا شباب، خلاص اقعدوا خلينا ناخذ قرارات. يلا لقينا خلاص استعتبني عوض وما شايف كله قري وهلاك على الفاضي، والعالم عم بتموت تتقتل بتتذبح كل يوم ادمي بالاراضي، واستعتبني عوض وعيش يا كنيش ليموت الحشيش. استاذ هدول جماعة شالوم ما بفهموا بالحكي، ما بفهموا غير بالعبس، ما بدك تروحوا بروح لحالي ارجعي. ولك يا سيف لازم ننسق خطواتنا ومواقفنا. الله يحمينا من الليل ابو عزو. خير ان شاء الله. الاحول الصيف عنده ببيته 14 جرة غاز. يعني اول البارحة يفتح حنفية مية سخنة، فتح جرة غاز. لك ايه؟ شو امس عصب يضرب شالوم عتول الحولة تبعه، ضرب بيت العجم بالحارة اللي ورانا، علق معهم 8 سنين، شدينا معه انا والشيخ منور، فلسنا من تحت راسه يا رجل، والله العظيم فلسنا. اقعدوا خلونا نكمل هالاجتماع. اقعدوا بقى. ابو عزو عدو صطاف ومعصب، يعني اليوم بده يضرب عتول الحولة تبعه، الله العليم ببيت مين تجي الضربة، كل واحد على بيته يا شباب. بس الاجتماع يا شباب، بس الاجتماع يا شباب، الاجتماع، بس الاجتماع.